أهلين، إذا راك حاب تعرف أسعار الهواتف في مدينة مستغانم الجزائر، اتفرج هذا الفيديو لأنه سيفيدك. مرحبا بكم خاوتي وخياتي، إن شاء الله تكونوا كامل بخير وكامل بصحة وعافية. ديما معكم إلياس من قناتنا إلياس برو. إذا ما كنتش مشترك في القناة اتفضل عمل لنا اشتراك، فعل لنا زر الجرس وعملنا لايكات تحفيزا لنا باش نواصلوا نقدم لكم في هذا المحتوى، وان شاء الله نكونوا رانا عند حسن ظنكم. الفيديو تاع اليوم يا خاوتي راح نتكلم على اسعار الهواتف في مدينة مستغانم الجزائر. كاين بزاف ناس يقولوا لي: الياس، علاش ما ديناش الاسعار اللي عندك في الولاية نتاعك باش نقارنوا مع الولايات الاخرى؟ لاخاطش الاسعار كيما قلت لكم l'équipe ما راهيش كامل كيف كيف، يعني في الشرق ماشي كما في الغرب، الشمال ماشي كما الجنوب، يعني تندوف ماشي كما قسنطينه، الجزائر العاصمة ماشي كما وهران. الاسعار راهي تختلف من ولاية الى ولاية. اليوم انا راني جبت لكم الاسعار المتواجدة في مدينة مستغانم، وانتم قارنوها بالولايه نتاعكم. تفضلوا تفرجوا، نبداو على بركة الله.